الأصدقاء الأعزاء، كما تشوفوا هذا هو التتمة ديال التمرين الأول. إكسبو قلنا الصورة ديال سي هي صورة أب الدوران، سي صورة أب الدوران. إذن أوميغا سي متجهة إكسبو داتا بي على جوج أوميغا أ فيكتور إيكال تكافئ هنا سي ناقص أوميغا تساوي لنا ناقص إي. هاد إكسبو ديال إي تتبع على جوج هي ناقص إي، وهذه هي أوميغا هي أ. هاد أ هادي هي أ صغيرة ناقص أوميغا. دونك هنا تنقلبو على سي. سي هي ناقص إي عامل أ صغيرة ناقص أوميغا زائد أوميغا. دونك كما تتشوفوا ها حنا ها السي ناقص أوميغا ناقص إي أ ناقص أوميغا. حنا هنا منتقلبو على السي. دونك السي هي هادي ناقص هادي، هي هادي زائد هادي. دونك حنا غادي نجيو نعوضو. دونك السي شنو تتساوي لنا؟ هي ناقص إي ناقص إي ناقص إي أ ناقص أوميغا. شنو هي أو شنو هي أوميغا؟ أوميغا قلنا أ هي 4 ناقص زائد إي، 4 زائد إي ناقص أوميغا. شنو هي أوميغا؟ هي 1 ناقص جوج إي زائد أوميغا. شنو هي أوميغا؟ أوميغا هي 1 زائد جوج إي. دونك تتساوي لنا شنو هي؟ بالتبسيط هي إي 4 ناقص هي 3 إي ناقص هي إي ناقص جوج إي هي ناقص إي، هي ناقص إي عفوا ناقص إي عفوا زائد 1 زائد جوج إي تتساوي لنا ناقص 3 إي ناقص زائد إي أو كاري هي ناقص 1 ناقص 1 زائد 1 زائد جوج إي. دونك في الأخير بالتبسيط شنو بتعطينا؟ هاد 1 ناقص 1 بتمشي، جوج إي ناقص 3 جوج ناقص 3 هي ناقص إي. دونك هي ناقص إي. دونك ها حنا لقينا في الأخير سي تتساوي ناقص إي. هذا هو المطلوب، سي ناقص إي. الآن قالك احسب لي بين موان سي اعمل جوج أ موان سي واستنتج أن النقط أو بي و سي مستقيمية. إذن غادي نجيو نحسبو بي موان سي. ها بي موان سي. شنو هي بي موان سي؟ شنو هي بي موان سي؟ شنو هي بي وشنو هي سي؟ بي هي 8. شنو هي بي؟ هي 8 زائد 3 إي. شنو هي سي؟ سي هي ناقص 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 هي زائد إي. دونك شنو تتساوي لنا؟ 8 هنا هي 8 3 إي زائد إي هي 4 إي. نجيو نحسبو عاوتاني أ ناقص سي. هاد أ ها أ ناقص سي. شنو هي أ؟ هي 4 زائد إي. شنو هي سي؟ هي ناقص زائد إي. دونك شنو تعطينا؟ هي 4 زائد جوج إي. دونك تعطينا بي ناقص سي هي 8 زائد 3 إي زائد إي. ها حسبنا هادي عاوتاني نجيو حسبنا أ موان سي هي هادي 4 زائد جوج إي. دونك بي دونك هادي غادي نضربوها في جوج، هادي غادي نضربوها في جوج. دونك جوج في أ موان سي شنو تتساوي لنا؟ جوج فوا جوج هي 4 هي 8
وجوج فوا جوج هي زائد كاتر فوا إي. دونك نجيو نشوفو واش هادي تتساوي هادي، إذا نستنتج أن بي موان سي تتساوي لنا هادي. دونك بي موان سي تتساوي لنا جوج عامل أ موان سي. وهادي ناقص إي وهادي ناقص إي، هادي ناقص إي وهادي ناقص إي، ناقص إي ناقص إي، هادي ناقص كذلك. دابا خصنا نجيو نستنتجو بأن النقاط مستقيمية. إذا باش نستنتجو هاد النقاط المستقيمية تنشوفو بي موان سي على أ موان سي تتساوي لنا جوج، هاد الجوج ينتمي لإغ، إذا غيال هذا راه نومبر غيال. إذا نستنتجو أن نقاط أ و بي و سي مستقيمية. ألينيمون. والآن هكذا نكون قد أنهينا التمرين الأول، ونمر التمرين إلى التمرين الثاني المتعلق بالفكرة. نعتبر في الفضاء منسوب إلى معلم متهمد منظم أو إيجيكا مستوى بي الذي معادلته هي وفكائس معادلتها هي بين أن مركز فكائس هي النقطة النشعة هو 3، بين أن مسافة النقطة عن مستوى بي هي جذر 6، تنتج أن مستوى بي يقطع فكائس وفق دائرة شعاع هو جذر 3. حدد تمثيل بارامتري مستقيم دي المر من إي والعمود على بي، بين أن مركز الدائرة إي هي نقطة أشدت إحداثية 1,1-2. إذا نبدأ بالسؤال الأول. السؤال الأول: واحد، تنجيو نكتبو معادلة كما هي إكس كاري زائد إكغيك كاري زائد زد كاري ناقص 4 إكس ناقص هنا 6 إكغيك ناقص زائد 2 زد زائد 5 تساوي لنا 0. إذا هنا خصنا هاد المعادلة نكتبوها على شكل تعميل. غادي نجيو نديرو إكس، هنا التعميل ديالها شنا هي ناقص هنا إكس، تنشوفو إكس كاري و تنشوفو هاد إكس كاري ناقص 4 إكس، هادي خصنا نكتبوها على شكل تعميل. إذا غادي نديرو هنا إكس ناقص 4، هنا نقسمو على 2 كل أو كاري ناقص هادي كلها أو كاري، فاس 4 على 2 أو كاري. عاوتاني كذلك بالنسبة لزد بالنسبة لإكغيك وزد، إكغيك أو كاري شنا هي إكغيك كاري ناقص 6 إكغيك، عندنا إكغيك كاري ناقص 6 إكغيك، هاد الإكغيك كاري ناقص 6 إكغيك، غادي نقسمو هاد المعامل هذا اللي لاصق في إكغيك تنقسموه على 2، تنديرو إكغيك هنا ناقص 6 ناقص هنا ناقص 6 ناقص 6 هاد الكوفيسيو على 2، هاد ناقص 6 هنا على 2 أو كاري، هادي كل أو كاري، وهاد الشي نديرو هنا ناقص دائما، هادي اللي في الداخل هادي اللي درناها هنا أو كاري، ناقص 6 على 2 أو كاري. عاوتاني هكذا كنديرو للزد،
زائد جوج على جوج أوكاري ناقص هادي كلها أوكاري. جوج على جوج هي واحد، هي واحد أوكاري. زائد خمسة تتساوي صفر. إذا دابا غادي نجيو نبسطو هنا إكس ناقص ربعة على جوج هي ناقص جوج أوكاري، هاد ناقص ربعة ناقص هاهي ناقص ربعة، هاد ناقص ربعة على جوج شحال هي ناقص جوج، ناقص جوج وناقص جوج أوكاري هي ربعة، ناقص ربعة. عاوتاني زائد إكريك ستة على تلاتة هي ستة على جوج هي تلاتة أوكاري ياك، وهاد ناقص وهاد تلاتة هي تسعود هي ناقص تسعود. عاوتاني بنديرو واحد أوكاري شناهي، عاوتاني زائد زائد جوج على جوج هي واحد أوكاري، ناقص واحد هادي عاوتاني أوكاري هي ناقص واحد زائد خمسة تساوي لنا صفر. دونك غادي نجيو نخليو لي إكس موان دو أوكاري زائد إكريك موان تلاتة أوكاري زائد زائد واحد أوكاري، وهاد ناقص ربعة ناقص ربعة ناقص تسعود ناقص